كاميوات ياه، هادو هما الكاميوات. ونجيب منهم واحد 3000 ولا 4000 ولا 5000، بالك نجيب حتى 500,000 كاميوات، كون نطلقهم كاميوات يا ربي. الو يا لوا، ايه على بالي السكرتير. شكون؟ شو شانك شانك صح؟ قولوا بعث ال conteneur. عقبيه لي. 你好你好你好وانا هاو ها يا هاو ايه هاو conteneur بعثت ولا سبحان الله خانت لي اللغة. انا زبيده روح انت تهضري شوية l'anglais، وين راهي هذه زبيده؟ شر 你好 اني جاي زبيده. Oh my baby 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 no baby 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 oh not you that make me mine na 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 you'd always be na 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 oh my baby baby زبيده oh one baby oh baby baby طفي روحي لهنا. هضري مع داك شنو اللي نهضر معاه تلفت لي. 你好你好 هاي جات الطفلة. قولوا له هضري معاه، قولوا له برك باش نفقع على ال conteneur، قولوا له على ال conteneur. هضري Salut. يا يهضر l'anglais. اها اها daddy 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 is not here. واش راكي تقولي له؟ قلت له بابا ماهوش هنا. كيف مانيش هنا؟ هنا تقولوا له هنا، تقولوا مانيش هنا، قولوا له راهو هنا. كيفاش مانيش هنا؟ ما تفهميش؟ هاتي هنا، انت مجنونة انت. هانو 你好، هذه الانجليزية تاعك اللي كي تقراي فيها. نوضي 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 daddy نوضي نوضي نوضي. عيطي لخوك، عيطي سيدي علي. 你好 راني هنا. تخش رايها الطفلة. هالو oui اروح سيدي علي، اروح. المجنونة هذيك نهضر مع الراجل ما نقدرش، ما نفهمش، ما عندي اللغات معاه باه نقولوا لا جابوا لك ال conteneur. راني مقلق مازال ما جاش بالقاسم. تهضر معاه قالت له daddy not here، قالت له موش هنا بوي. اهضر معاه انت وقول له بوي راه هنا. نهضر معاه؟ اهضر معاه اخي. تقرا l'anglais؟ نقرا l'anglais انا. لاباس بيك. انا نقرا فيكم بصواردي. نقرا l'anglais. هيا قول له راني هنا وسقسيه على ال conteneur. اهضر مع الراجل. سقسيه على ال conteneur. اهضر مع الراجل. How are you؟ قول له انا وليد الحاج، قول له انا وليدو. Hi. لو يعرف hi، انا ثاني قلت له hi hi، اسمع انا نقول له 你好你好你好، عيا قول له هاو هاو. نهضر معاه. اهضر روح. Yeah daddy it's here. واش قلت له؟ Daddy it's here yeah. واش قلت له؟ قلت له انت راك هنا. انا على بالي بلي راني هنا، وانا قلت لك ما تقولوش هنا. هي تقول له ماهوش هنا وانت تقول له راني هنا. قول له بابا راهو هنا وقال لك les conteneurs. قول له daddy here. Conteneur. قول له وقتاش تجيب ال here؟ ليه؟ قول له daddy راه here، راهو مقلق على البحر تاعو ال conteneur. ال here. روح حزرب، قول له daddy راه هنا وراه يهضر معاك، قول له راه بلحم ودمه. روح اهضر وليدي. I'm so sorry، I'm sorry. ها صحيت. Yeah daddy it's not here and daddy. علاش not here؟ هي قالت له not here، تهبلوا راسي درك. قول له here وقول له جيب معايا. بابا قلت له باللي اختي قالت لك بابا ما كانش. واش دخلوا في اختك؟ راه تحكي له قول له واش رانا طيبنا، وقول له واش رانا ناكلوا، قول له رانا ناكلوا، قول له واش رانا ناكلوا. قلت له اختي قالت لك ماشي هنا بصح بابا راه هنايا. Voilà قول له بابا راه هنا وبابا راه مقلق وراه طالع له غاز على ال compte. قول له it's here. It's here. صحيح فهموا مليح. I'm sorry. قول له I'm sorry. Yeah daddy it's here and daddy it's not here. Yeah. Conteneur راه عليه daddy here مش here، راهو عارف باللي راني هنا ومانيش هنا. دوك راكم توريو له والله. قول له على ال conteneur daddy here موش not here يا وليدي اسيد علي، وراي القراية تاعي هذه. قول له قال لك ال conteneur توراهم. اهضر معاه. Yeah daddy it's here daddy and it's not here. Yeah. Daddy it's here. Yeah. قول له daddy راه راح يطير. Daddy. Daddy قول له راه here هو رايح يطير كوبي. Ciao, ciao, وين ولا ciao؟ Yeah, daddy it's here. ايا ciao, bye. خلاص continue دوك يجوا. سوار دي دا مشاني نقري انايا داخلكم في l'école privée وصوار الدنيا باش تعاونوني. واحد المطياره baby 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 ومن بعد قالت له daddy not here وانت طايح عليه yeah. Daddy it's here بابا، راك هناياك معايا. شوف daddy it's here. Yeah, daddy it's not here. و daddy where daddy يولي مقرون toi you طير. نطير. نطير. Daddy here. Daddy here ومن بعد انت رايح تطير. Here. نوض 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 اتقعد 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 خرج. جبتك في وذنك حلوف، هذه جاتك في ودنك ما تهدر. سبحان الله قري ولادك انت والله ندب. Yeah, daddy here. الو او اهضري مع الاخر الله يعيشك عقبيه لي باش نقول له دراري راهم غلطوا مع شانك شانك. صحيتي 你好. Yeah, daddy here but not daddy not here. Daddy here conteneur. وقتاش تجيبي لي conteneur daddy here؟ Yeah, baby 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 daddy here baby baby. هيا تشاو. يا القرايه دادا يا هو العلم déjà فهم بلي ال conteneur قال لي راهم لحقوا. هي دراري قرايه والو في راسهم والو، كلمه ما يعرفوش يهضروها بالانجليزيه. Here here ما يعرفوش يقولوا conteneur، ما يعرفوش يقراوها. شو بدليل؟ بابا بابا وجا عمو بالقاسم. جا عمو بالقاسم؟ اه. عرفتي تهضري هذرك مقبلة هذاك الشينو تهضري معاه. روح روح خليه يجي، قول له يطلع، قول له يطلع. اهلا اهلا سي بالقاسم، اهلا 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 بك اهلا بك اهلا بك. السلام عليكم. واش راك لاباس؟ حاج الحمد لله. واش راك؟ على بالك انا كي نسلم نفرح نفرح نفرح. الله يحفظك. ربي يحفظك ربي يحفظك. خليك ليا انت ثاني. Ça va خويا. كون تخطيني انت يا حساباتي كل يروحوا. وانا علاه راني هنا؟ انا علاش؟ ها علاش راني نعيا ونتعب ونشقى ونحوس ونطلع ونحبط ونقعد نحي calculer علاش؟ شوف راك لقيتني مغشش. على واه؟ راح نخرج من عقلي من الذراري هذوك. لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف سبحان الله عيط لي الشينوي شانك شانك هذاك، عيط له على الكونتونرات. ايه صح. دركا يرحم والديك نقري فيهم في l'école privée سوار تبعث كلمه كونتونرات ما يعرفوش يقراوهم. بصح يا الحاج يا الحاج خاف ربي. سبحان الله. هي لو كان النهار الاول عيط لي انا نقول لك وين تبعثهم يقراو. بعثهم نعيط لك على جال هذه، بعثهم لي. شوف انا نقول لك حاجه، بعثهم لي كاش بلاد يقراو غير على ال conteneur والصوارد والدولار والصوارد، نحي لهم هذاك العلوم والافكار وكذوك من شهم، قريهم لي غير على الصوارد وعلى هذا الشيء. يا ودي قبل ما نلحقوا لتما كاينين كما حنا نقولوا كاين واحد المراحل يجوزوا فيها. نورني نورني. انا لو كان زعما خديت راي النهار الاول كنت بعثت لهم لاس فيغاس، بوسطن، والله الاسترالي سما مليح. ايه تبعتهم لكندا. ايه ثم نحوس انايا. خلاص عليا هذه وشنو هو تعرف. ما تخسرش راسك. انا لازم نتورط. صوارد كاين. كاين على بالي. وشنو هو؟ عندي صوارد قري لي ولادي. كاين. هي على كل حال ما جيتش على جال المشكل هذايا. إيه؟ جيت باش نقول لك باللي داك ربي ان شاء الله c'est bon. والله والله c'est bon راح نفرحك فرحه يعني نقول لك ما تزيدش تدور موراك خلاص. يرحم والديك. تعرف l'affaire هذه؟ إيه؟ ماشي زعما تخرج من الغرقه. إيه؟ هذه تاع تخرج من الغرقه انت c'est bon. ندي معايا الغرقه. ما تدي معاك والو. هذه شغل كلي واحد زعما نقولوا l'affaire هذه كلي جبت شرك ما يتشتر والفقر وفيه زيتو à vie ما يزيدش يدور بك. انا الفقر راني ما نحبش نسمعه. أني اي حاجه فيها الفاء والقاف نهرب منها. انا نقول لك انا عييت وانا فقير. لا اله الا الله محمد رسول لا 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 انا نهنيك ان شاء الله. ان شاء الله. شوف l'affaire الاولى راح نديروها. إيه؟ تراب. انا ما هات تبان لك انت تراب تراب. كيفاش؟ نشري تراب. اني درت l'affaire عيطت للسيد وفهمته في كلش، يعني انا ما نجمش نولي اللور. ايوا اني هضرت باسمك. تراب فلاحي. عيب عليك. نعرفك نعرفك تعرف لها. كاين 55,000 قطعه. الله اكبر. هكا مفرشه كي الورقه. قداش تستقام هذه؟ تستقامي وشنو هو l'affaire راهي من بعد. ايوه. انا نوري لك كيفاه دير دراهم. والله. نعم، حنا واش نديرو؟ واش ندير؟ حنا نشروها. ان شاء الله. فهمت؟ هي مشريه على كل حال. ايه. انا قلت للجماعة يبداو يكيلو واش كاين وكذايا، قلت لهم الحاج دوك نروح ليه يعطيني، فهمت؟ تستقام ب 900 مليار. كون غير كملتها ولات 100 مليار. لا لا لا، ما حبيتش هذيك العشرة اللي بقات، قلت نخلوها كاش ما نشريو تويوه تاع نديرو عملية تقصير هذيك باش راك شايف. ومن بعد واش نديرو؟ نروحو نديرو الكريدي على البنكه. هذه هي. شحال يمدوا لك؟ قداش يمدوا؟ 5 مرات السومه اللي شريت بها. يرحم والديك. نعم ايه، الناس كيفاش تخدم؟ واش عم بالك انت؟ الناس نديرو هكذا كي يعطونا الدراهم، حنا ما كان لا فلاحة لا والو، وحنا فارغين شغل نخدموا الفلاحة. هذوك الدراهم تاع الكريدي نروحو نجيبهم les conteneurs من الشينوا. نعاودو نولوا عند مسيو شانغ شانغ. يا يا النهاو. شفتني. نولوا ليه. ايه هذه هي. ونجيبو افكار. نجيبو البنيات تاع الدراري، تريكوات، les couvre-lits، صبابط، فيهم دراهم، فيهم دراهم، فيهم. فيهم شيء كبير راهم يجيبوه من الخارج. هاك حاجة ما تصورش، les lustres هم يعيطوا لي، من بعد نعاود لهم. شوف كاينه l'affaire كبيرة راح نديرها لك تاع les lustres، راسك يحبس. عباك باللي حنا الشعب تاعنا ولا فنيان. ها ولا ما يحبش يمشي. صحيح. بكري كنت تنوض تشعل la télé، صح ماشي صح؟ كاين دوك راك. دوك هذيك راهي. يا حسرة. انا هذيك ما نسميهاش télécommande، انا بيني وبينك يا الحاج نسميها ما تشقيش روحك. عندك الحق. قاعد دير هكا جات هاي راحت. الله غير يعينك. خدموا لنا les lustres هكا، شوف يشعل، دير يزيد يقوى، 3 يطفى. لا حول ولا قوة. أنا عمي. سما كون دير عرس خلات عليه. وشنو هادو اللي وشنو؟ حي حي حي، شعل الدنيا، الله اكبر. لا لا لا، علاش حاجة واحدة اخرى يخلوهم. لا لا، كاينين تريقلاو. وانا تاني خممت على البيبان. باب تحل غلق كذا، واش تميز؟ لو كان نشوفوا تما كذا خاص خرج واحد الموديل جديد وهنا في البلاد ما كاش، البيبان بالتصفار تتحل. قول والله. تغلق وراك غير تما، كلش بالتصفار ما تمس والو. انا واش قلت؟ قلت نجيو لهنا نينونديو ال marché. شوف انا نقول لك فكرة مليحه، راني ندور في السوق ونعس، كاينه فكرة مليحه. شوف دبر الناس سراول تاع les jeunes، منهم سروال منهم كرسي، فهمت ولا؟ parce que les jeunes راهم خلاص. انا عندي وليدي راه قطع لي سراول 400 خطره، يقطع من يقطع. شوف لهم يكونوا كيما نقولوا منا سروال ومن اللور يولي كرسي، ولا ربما شوف لهم حتى صبابط يولوا مخاد، parce que la jeunesse دوك نقولك صح البس وقعد. هذه فكرة مليحه، دبر لي سراول هكذا فيهم سروال وكرسي. شوف. ناكلوهم. تعرف كي تروح ليهم لهيها قول برك. انوي برك. قول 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 برك، قول برك يخدموا لك خويا. سيد. مالك يرحمك، ما تقول لي والو. هذه l'affaire ما حب يكون مفروغ منها الحال. لا لا، جيب لنا هذه الانواع الملاح. خلاص. شوف. خلاص، ومن بعد كاش نديرو؟ ايوا. انا كيفاش نمنعك يا وليدي؟ هذيك الارض اللي شريناها وما خدمناهاش، راك شايف، نقولوا باللي غير صالحه للفلاحه. ايه، بور، ارض بور. ارض بور. خلي بونكا تديها. ما تدوهاش. يدوها باش يفاسيونا الكريدي. يعني جايك كيف فاسيونا الكريدي، يعني جايك ليها. روح روح، انا نتبع. هي هكا برك. وشنو هو قبل ما نديروا هاد الاجراءات شفنا المعلم لازم تعرضوا على فطور ولا على عشاء وتم. معلم، شوف المعلم يحب الحوت. مالا انت تعرف دير réserver لنا طابله في بالما، ندوه البالما نوكلوه الحوت، نوكلوه هذوك اللي يتفتحوا فيهم الشحمه لداخل يديروا فيهم القرص. Les moules. لا لا، مش الكحل، هذوك الكبار عليهم اللي قدك. les huîtres. coquillages الكبيره. les huîtres. Les huîtres هذوك. ملاح. هذوك يحبهم هو. بالقارص. نوكلوا له كاش 4 كيلو ولا 5 كيلو، يدهن كراجمو ويدهن حنا. هيا خلاص، يما تما نقضيو الصلاح. هو ما عندوش l'appareil، يحب غير الرطب. يشرط. نزهل له برك. انا شوف. وهذيك العشرة اللي تبقى نطيشوها له تحت الطابله ولا فوق الطابله ولا نلوحها له في السطح يروح يجبدها على روحه. ايه هذه هي، دهن سيري سير، الدنيا راهي هاك. فهمت كيفاه؟ انا ما نقول لكم انت ما يخفاش. قتلتنا بالفكر، يعطيك الصحه. انا قلت انت تخطيني نروح فيها. ومن بعد موراها كي نفريو هاد الشغال وكذا، نديو دراهم تاع البنكه وكذا، نشريو جهة واحدة اخرى. نشريو جهة واحدة اخرى، ارض غير صالحه للفلاحه، تتباع même pas سومتها. واش جبل؟ شنو جبل؟ جبل غير حايح حجر وكيا. شنو جبل ولا ربع جبال. ونديرو نطيحوا على هذيك سلسلة الجرجره هذيك نشروها كل. هذيك وين كما حنا نقولوا شغل وين الدعوة لاباس. نقول لك حاجه. راني من بكري شفت النهار اللي قاتلني الفقرة، شفت بكري شفيت انت كنت معايا، كنت نضرب هذاك ال paquet تاع الهوغار، هذوك الشيوخ اللي قاعدين فيه، paquet هوغار اللي ساعة ساعة وتلقى فيه جلفه لداخل. من بكري وانا سخفان على هذوك الجبال اللي ورا الشيوخ هذوك، لو كان لا تجيبهم لي هذوك. ما كاش مشكل. هذيك شوف كي تكون عندك دراهم يا الحاجة لهن sérieux، انا واش قلت؟ نديرو promotion immobilière تاع بنيان، bâtiment وطرقان. بنيان فيها وشنو هي الحاج باش تدخل في هذا الباب شوية، تسمح لي شوية، واش نقول لك دوك راك في خير. واش الحديد ناقص ولا ماشي الحديد يا الحاج، انا هذوك الامور انا عندي فيها مش نجيبهم شوية. la situation تاعك ما تسمحش باش تقابل مع ناس. واش ما فهمتش، ما فهمني، وضح كلامك. شتي الحاج واش عندك دراهم، واش عندك كدايا؟ يا راني خلاص. انا واش راني حبيت انا نخمم عليك، انا ماذا بيا دوك تتبدل شوية انت. كيف؟ راك عايش بين التقاليد والتقليد، بين l'imitation وال moderne، راك حاصل. يقول يعني هنا السوارد كاين، الخير كاين، قول لي. لازم دوك تتعلم شوية، تتعلم من في الموسيقى تبدل، انت مازال راك قال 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 تحرقنا. كيفاه؟ يا ولازم تبدل، تسمع شوية بيتهوفن، تسمع موزار، سيباستيان باخ، تسمع. c'est fini، روح شريهم هذو، جيبهم. روح جيبهم. شكون نجيب لك؟ جيب بنهوفن، جيبهم اكل، جيبهم من هنا. اصرف عليهم 50 مليار، جيبهم من ديارهم هذو، ورا المشكل. جيبوه انا نحطوه قدامي نهار كامل هو يغني قدامي. هذه اللي مشكل شوية. إيه؟ ماتوا خلاو les CD. جيبوا ولادهم، ولاد ولادهم، جيب يا سيدي لا خالعك. يا الحاج خاف ربي. المهم لازم تروح تشوف les galeries d'art، تشوف les tableaux، تشوف تاع فون غوغ، تشوف بيكاسو، تشوف باش تكون عندك الذوق. بيكاسو دوك شحال عيان دوك. انا نشري بيكاسو. ماشي بيكاسو بالطوموبيل. واحد اسمه، روح برك، معليش جيبهم هذوك. ماشي مشكل. صحيح. ومن بعد تجوز المرحلة، دوك انا نقول لك شري هذه شري هذه، شو عود انت تخير عمرك، و surtout المشية تاعك. في المشية لازم تتبدل الحاجة. شوف نعم، دوك واحد اللي خدام شهرية عنده مشيه. هذاك ما عندوش مشيه طول هذاك. شوف واحد اللي اعطيك مثال، والله ما واحد اللي خدام، اعطيك تبعني، انا معك، تبعني. شوف واحد اللي خدام شهرية عنده مشيه، يمشي هكا. بالي حك هو يحك. راك شايف هذه مشيه ما تليقش بك، لاباس بك. كاين اللي عنده دراهم، تبعني الحاجة انا نهضر لك على صلاح. كاين اللي عنده دراهم يمشي يقيس دراهمه، يمشي ساعة ساعة يدير هكا قيس دراهمه. وكاين اللي لاباس به، كاين اللي لاباس به عنده الدراهم كيما انت. وشنو هو يسالوه البونكا، يسالوه الناس، يمشي شغل خايف، يمشي ويدير هكا. عنده الكريدي، عنده الكريدي. انت لا، كاش واحد يسالك؟ ما عنديش انا. كاش واحد سالو دراهمك، لازم كي تمشي تكون sûr من روحك. واش حب يقول؟ دير زوج بوحده، زوج بوحده. كيفاش زوج؟ تمشي زوج، تحبس، تشوف واش كاين واش ما كاش، تعاود تولي بوحده، بعدا زيد زوج. هادو هما الخطوات اللي لازم لك. انا عندي عرقلاس انايا، واش بك تايا؟ امشي برك يا الحاج، امشي برك نشوف. عندي عرقلاس انا، كون نمشي انا تاع زوج هكذا، وجاب لي ربي نولي زوج. نولي حتى ثلاثة، خلاص لا قلت نزيد ثلاثة باش يعرفوني باللي عندي سوارد، ونمشي وندير هكذا انايا. بصح كاين الحاج تبان عندك عقد. يبقى يعرفوني باللي عندي سوارد. يا اقعد ونهضر مليار و200، مليار و400، وبالك ربما نطور خلاص، بالك ربما نطور خلاص، نولي بالك نحبي، نولي عندي حبي هكذا باش يعرفوا باللي يعني واصل انا يقولوا هذا هو تاع l'importation. الحاج ربح صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. انا نهضر كيفاش هاي صح تولي تحبي، تولي عندك مشيه تاع l'importation، بعدا كيف كي تتلاقى مع ناس اللي عندهم الملاير هما يمشوا انت تحبي تبان يعرفوا بلي انا راني هارد. لا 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 لا. والشيء ثاني اللي لازم لك كما قلت، عندك عرق لاسه وعندك la taille تاعك، اسمح لي لازم دير الرياضة. وقفني على المشية، ما تقلقش راسك كاع عليا justement. même الهضرة لازم لك prof تاع la diction. حاجة واش تميز كي نكملوا les projets تاعنا، نديروا حنا شركة تاع التليفون. كيفاه؟ كيما اللي راهم في البلاد. والله والله قال شركة قراح قب الشيخ طيب تاعك تاعي. ايه وليدك ثاني يعود يهدر باطل. والله غير مليحة صح. وحنا ما نديروش les numéros كيما تاع الناس تاع هذوما لما يخدموا، حنا نديرو حتى درك نديرو زعما تيك 0001. احنا نقول لك واش نديروه، احنا نديرو اسامي. زعما احنا ال numéro تاعنا، قالت تحب تعيط بالقاسم تكتب سي بالقاسم، قالت تحب تعيط لخالك تكتب خالي، دير غير خالي، نخرجوا عليهم ما نديروش النوامر حنايا. هذه هي. كلش هكذا. إيه خلاص والله غير affaire شركة قراح قبل الشيخ طيب. والله غير نقول لك حاجة، غير ماشي محال انت تريبهم كاع. ناكلوهم. نقول لك c'est bon c'est bon، هذه هي ضربه القضية. شوف سبحان الله والله غادي نروحوا بعيد في les idées على بالك. كاين الافكار والله. كاين كيما دوك نعطيك مثال، ديك خطره انا طلعت في الترولي باش نشوف برك، خاطر انا من اللي ندي عجوزه مسكينه تاكل في الكاوكاو تعرف ربع ساعة وهي تعض في حبه. نجيبوا لهم حوايج ملاح. بارك الله فيك. قلت انا علاه ما نجيبوش كيما حنا نقولوا شغل الماكلة واجدة، الناس ما تندخش وتعيا على بالك. والله نجيبوا، نقدروا ثاني نشروا فام واحد عيان مثلا تكون في طابله هكذا، تخرج فمك تلوحو داك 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 ياكل تعاود ترد وخلاص. يا الحاج تعيا. انا واش قلت؟ يقولوا كل واحد عنده دايرين مطرق ودايرين فامنا، نمطرقوا فامنا، ما تروحش انت خلاص للطابله. ما تروحش والله ما تروح، خليه هو يطحنها وانت صرف. والله انت شرط مع الاخر خلاص. انا واش قلت؟ انا نروح معك شوية بعيد، قلت هاد المرة كي نحبطوا لل Chinois ان شاء الله. ال Chinois يخدموا كلش. ايه نقول لهم voilà واش انا حابين، انا حابين ماكله ندير لهم، حنا ندير لهم شربه فريك، مقارون، سباغيتي تاعنا، قلب ال viande hachée باللحم congelé، épices، نعطيهم كاع les recettes اللي عندنا. صح. نحبطوا لهم des modèles وهما يخدموهم لنا ممدوغين داخل البايط ونبيعوا. قال باطا مكتوب حل ما تدخلش روحك. والله غير مليح. c'est des surprises. لا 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 مليحة. والله العظيم. كاين شوف نقول لك كي تتبع زعما احنا تبع المجتمع تاعنا كاين افكار بزاف بزاف. كاين وزيد الشعب تاعنا فاش حاجة اللي مليحة la matière première اللي فيه انه راه يتفنين ويزيد. تفنين. هذه اللي مساعدتنا حنا. هذه اللي مليحة. حنا اللي عندنا les idées نخدموا. هما قاعدين. مادام انت تسيب واحد يخدمك. صح. راك شايف تقعد حنا نسيبوا لهم اللي يشعل الضوء اللي يطفي اللي تبدا. بابا جا مول الحوت هذاك اللي مدار يجيب لنا les moules يجيب لنا الكروفات. جا مول الحوت. هيا نروح نشوفوا سي بالقاسم تاعنا. انا نجي معاك. هيا بنت روح قول له جاي عمو روح. مليحة هذه والله يا الحاج غير شوف هذه ما تندمش عليها خلاص. اهلا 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 الله يبارك. جبتها جابها؟ هاني جبت لك فيها crevettes royales حاجة fort. قول والله. كروفات هذاك اللي يجيبوهم اسبانيا واللي يصدروهم مليح هذاك. هذا كروفات ياكلوه غير الكبار كيما انت الحاج. شوف الحبة قد منها الحاج. هذه تاكلها هكذا الحاج direct بلا ما تطيبها. هذه هي. هذه بلا ما تقشرش. هذه بلا ما تطيب. لا تقشرها. تقشرها بلا ما تطيب الحاج. هذه من بعد نوريك. قلت لك لازم لك عشان انا نكره القشور تاعهم هذو. قشرها الحاج وكلها. عجبت لي واحدة منا والله غير 6 شهور وانا ناكل في الخبز. قال لك هو الخبز ابك تعقب الشوكة واعرة. يا ماشي فيها الشوك هذه ما فيهاش هذه بعد نوريك. واعرة وش بك؟ يعطيك الصحة. كلها الحاجة هذه ورجع لي الخبر. ان شاء الله. هذه حاجة هذه زبدة الحاج. مفيد شحال ان شاء الله السوق. ديروا له هذه عين. هذه 280,000 الكيلو. نعم 280,000 الكيلو. بحر عليها. جيب لنا منها 5 كيلو الحاج راهم هنا. السمانه الجاية جيب لي 200 كيلو. الله يبارك الحاج. خليني ناكلها 200 كيلو منها. 200 كيلو هذه مليحة. 200 كيلو. وماذا بك عود تجيبها direct بلا خشبها هذاك صح. نقشروها لك ونجيبوها لك واجدة الحاج. اسمع جيب لنا شوية واسمو هذاك اللي قلت له عليه هذاك اللي من نهار لعب ذاك الفيلم وانا سخفان عليه اللي يدير les dents de la mer هذاك. هذاك الحاج ما كاش هنا هذاك. مليح هذاك اللحم تاعو مليح. يا الحاج بدا بسبادون بدا بكش حاجة بدا. دوق هذه الحاج، هذه حاجة fort. لا قالوا لي عليه، قال لي عليه بالقاسم، قال لي بالقاسم ولد خالتي، قال لي باللي هذاك ال requin هذاك قال لي اللحم تاعو مليح l'arthrose. ما يتباعش هنا يا الحاج. شوف انت pour le moment dépanner بالشلبه ومن بعد سهل. ومن بعد نروح بعيد. روح انت بعد. يلا يسهل. دوق هذه الحاج ورجع لي الخبر. خلاص والحساب ان شاء الله ما بيناتناش، ومن بعد ان شاء الله راني نولي ما تكسرش. كاش مشكل. تبقى على خير الحاج. السلام عليكم. تهلاو حواته هذو. حاج خذ رايي. انا هذا إيه؟ normalement انا وياك اللي نجيبوه، هادو ما اللي يبيعوا ب3 ولا 5 كيلو يقاريو. والله. والله انت مازالك حاصل هنا. مالا نقول لك حاجة. شرينا طرف في البحر، شري لي واحد 5 قطارات في البحر وندوهم. خلاص نقول لك حاجة عليا. هيا روح. قطارات في البحر يا. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. اوه عجبك؟ عجبني بصح لو كان كنت عارف راك تجيب على هذا كنت نعيط لصاحبي تاع الاندونيزي. والله. يا صاحبي دي اختار جاب لي حبه كروفات حيه تمام ربي الحاج صدقني بالله غير فايته واحد ربع ساعة وانا نعافر فيها. يديها هكذا. زبيده زبيده تديها معاك كي تجي رايح. يا الحاج سقي والله غير تديها معاك. زبيده ارواحي. نعم بابا. حطيها في ال cuisinière داخل في استغفر الله، حطيها في فريجيدير، ديها فريجيدير. في ال bibliothèque، في ال cuisinière. ايه bibliothèque. يتشابهوا كل. ايه يتشابهوا. انا قلت لك هذيك كريفات قد هاك الله يبارك، وحتى تاكل بنا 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 بنا، فهمت؟ انا هذه الحاج قلت انا نديروا هاد الشركات خفاف ومن بعد بنادم نقدموا نروحوا نقدموا في حاجات كبار. انت لاباس بيك عندك دراهم، كاين ربي ينعم عليك، كاين الخير، فهمت؟ كيما هذول يجيبوا لي conteneur وكذا، والله العظيم نضربهم مسحه واحدة، والله ما نخلي واحد فيهم. انا نقولها لك يعني معول، شوف انا معول بالمال هذا، معول نخدم خدمة كبيرة ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا، انا راني هنا، الشيء اللي نشوفه يليق راني نديرو بلا ما نشاورك، والشيء اللي يدخلني فيه الشك نعيط لك. انت خويا انت هو ال comptable تاعي كيما قلت لك، انت هو دير لي كيما الكابون، يا تديني يا تنجحني. لا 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 ننجحك. واش هو الحاج في التليفون ان شاء الله كي نعيط لك؟ انا وريت لك ذاك النهار عبز وين الخضرة، الخضرة هذيك اللي تهضر معايا. هي انا اللي عطيته لي انت شوية فيه. لا لا انت كنت عبز على الحمراء، كنت تكوبي. ما يتبانوش، ما يبانوش والله. كي ما نعودش داير نواظري انا على بالك الالوان يروحوا لي مع الكبر. ايه كي نعود ماشي بصح انا كرهت، بدل لي التليفون هذا تاع اللي يمشي هكذا، لا لا دير لي تاع القفالي. إيه خلاص خلاص ما كاش مشكل، هذوما اللي يعودوا يديروا هكذا ما كاش مشكل. قلت لك برك خلاص من الصباح انا نعيط لك وانت نسمع اب اب. يعطيك الصحة يعطيك الصحة يعطيك الصحة. كنت عبز على الخضرة. زبيده بابا بابا يا اخي ما ننساش l'anniversaire تاعي، راهم قريب يجوا. كيفاش ننسى l'anniversaire تاعي؟ اليوم راهي زبيده عيد ميلادها اليوم. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. راهي زاهيه، يعني شريت لها زوج بقرات وثلاث كباش، تحب البقر هي. والله غير شريت لها البقرات والبقرة درت لهم فيها شغل الشيكولا، بقرة تاع شيكولا. انا والله غير الله يبارك، قعدي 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 الله يبارك. انا والله يا الحاج غير bon كنت عارف ما نعم بالي الغدوه، والغدوه ترى ما كنت نشري لها cadeau لبنتي. اي الله يبارك. وشنو هو؟ شوفي باش ما تزعفيش عليا، شريت لك واحد الطوموبيل صغيرة تلعبي بها كيما حنا نقولوا مع حباباتك هنايا، جيبيهم للدار ولا برا. معليش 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 نروح نشوفوها. شوفوها. اصبر اصبر. هيا هاك مبروك عليك. هاي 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 عيد ميلادي، شكون كان يدير لنا عيد ميلاد حنا؟ هاي هيا جوزي بنتي، هاي هيا جوز الحاج جوز. بسم الله بسم الله. الله يبارك الله يبارك. صحة. مزيان الله يبارك يا سيدي يا سيدي. بصحتك بصحتك. الله يبارك. دي طوموبيل. الحاج. اي والله العروسة تاعنا تستاهل كل خير. لا لا تاع الصيف هذه. ها نعم. ما عندهاش. لا لا عندها. جيبوهم بعد. لا لا فيها. قلت لك كاين امور، قلت لك كاين امور لازم تتربى عليهم. كاين معليش بحر عليه. هاي وراسك وراسك غير تسوقها. والله ما صار. والله غير تسوقها. يا سيدي بسم الله. هاتي المفتاح. يطلع هات العذري، يطلع هات العذري. هاي هاي اطلعي بنتي، هاي اطلعي. الله يبارك. هذه مليحة. وجبتها غير زوج. ها نعم جبتها غير زوج. وكيفاه؟ يلا الله يبارك الله يبارك. يلا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. واش هيا الحاج؟ احبط احبط احبط. وهذه صوتها واحد هذه ما تساقش قاعد. هذيك ياك تشوف فيها كاليش. هذه لازم تساق واقف هذه. هيا الحاج اركب اركب بركب، ما تبهدلناش الناس ما يشوفوا فينا. اركب بركب. بسم الله. البس صباطك normal. ايوه ايه هذه هي الطوموبيل اللي نحكي لك عليهم، décapotable زوج بيبان. باب هذا. فهمت. روح بالعقل برك، روح بالعقل روح بالعقل روح بالعقل. هاي تخطف. ها تخطف. روح بالعقل. أو أي راح. استغفر الله يا ربي. ساعة احنا هنا راح. شوف بالك كنت في واحد العالم. نعم. اسمح لي يا. هذا وين كنت تشوف في واحد الحوايج. لا لا لا. كي انت راقد تشوف. شفت انت واحد راقد يشوف. قال لي شوف راقد راقد يشوف. نعم يا خويا شوف سبحان الله. لا حول ولا قوة الا بالله. حق الاذان. ايه وقت الاذان. ايه نروحوا. لازم نروحوا نمشيوا يا جماعة. اتكل على ربي. راح ماشي راح الحال راح علينا الوقت. ابو الكار حرقنا. يا الله. هيا نروحوا. نهار جبناها. الله يرجع. واش؟ بالك انا لازم تقرصني سواء راني ميت ولا راني حي. وعلاه غير الخير اسيدي. هذه ما فيش ما واش بيها ما مش تاعك هذه. يا تقي الله تاعي وانا نطبع في الكارول. قلت لك الرقاد في رمضان ماشي مليح، انت راك مسكان تيك الرقاد. انا كنت في واحد العالم ما عندي واش نحكي لك. وعلاش وليت ما عجبكش ولا؟ يا ودي خلعه كبيرة. او سبحان الله الدار هي هذه الدار اللي كنت ننام فيها. انا ما فسرا لي كان des fois واحد يكون يهضر معايا هذيك l'action تعاود قدامي نقول واقيلا شتها ولا نمتها. هي برك عندها كيما نقولوا احنا عندها تحليل علمي. فهمت؟ une explication scientifique. هيا نروحوا. هيا نمشي نروحوا هذا رمضان ولا faiblesse والكبر. هاي شكون؟ يا رواح ما تخافش وعيط لك رواح.